بدون لا مدوار ولا هاي السالفة. هاي تنزل قبل. يا الله حبايبنا، طبعا طلبوا من عندي الشدة مالتنا شلون نسويها. اخواننا الصيادين. اخواننا الصيادين على قولة ابوي. هاي الشدة الأولى سنارة. السنارة الأولى هاي الثانية. وهاي السنارة الثانية. برا. هاي بدون لا مدوار ولا هاي السالفة. هاي تنزل قبل. اكو ناس تخلي مدوار، احنا لا نخلي مدوار ولا هاي. هاي شوفوا، هاي شدة سنارتين. اللي ما ركز عدل خلي يعيد الفيديو، هو الفيديو كله راح يصير دقيقة أو دقيقتين. هذا وهاي ثقالته. هاي ثقالة. بعد هسه نطلع الخيط اللي بيه 5 حدايد.